السلام عليكم مشاهدينا الكرام، نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة يا رب للجميع. اليوم غادي نقدم معكم العدس على الطريقة المغربية. نبداو على بركة الله. بعد ما قطعنا القزبور والمعدنوس، حكينا بصلة، جوج ديال المطيشات محكوكين، وكنضيفو زيت الزيتون، زيت المائدة، الملح، سكينجبير، البزار، الخرقوم، تحميره او بابريكا، وكنعملو شوية ديال الماء كنضيفوهم، نص كاس ديال الماء. فاش كتقلى لينا هاد القامة، وبعد ما تقلات بهذا الشكل هذا، غادي نضيفو العدس اللي منقي ومغسول من قبل. وغادي نضيفو الماء الكافي فاش غادي يطيب لينا العدس، وغنسدو عليها الكوكوط. وها هي العدس بعد ما طابت، كتجي زوينة وبنينه بهذا الشكل هذا، طيبة زبدة ما تشبعوش منها. ودابا غادي نقدموها بالصحة والراحة، وشكرا للجميع، وكنشكر جميع المشاهدين على الدعم وعلى الاشتراك، وشكرا جزيلا.